السلام عليكم. ان شاء الله نبارطاجي معكم واحد الكاب كيك بالطريقة ديال الاخت ديالي. كاين هنا واحد جوج vanille، جوج خمارات، كيس ديال كاكاو، 100 غرام ديال الشكلاط، هنايا واحد نص كاس ديال الزيت، ياغورت، 3 ديال البيضات. اول حاجة غادي تاخذ هذاك الشكلاط وتحطو في ال bain-marie باش يذوب. خدات 3 البيضات وضعت عليهم جوج اكياس ديال ال vanille. هاد les cupcakes بلا سنيده وكيجيو روعه روعه في المذاق. صافي خدات هنايا البيض وطربته مزيان مزيان مع هذاك ال vanille. غادي تزيد ياغورت هنايا بالنكهه ديال ال vanille. غتعاود تطرب مزيان حتى يندمج البيض مع هاد الياغورت. هاد les cupcakes واخا ما فيهمش السنيده، يعني الحلاوة ديالهم جات هي هذيك، لان فيهم شكلاط ايكون شكلاط دايب. هنا زادت نص كاس ديال الزيت وتعاود تطرب مزيان. صافي هذاك هو الشكل ديالو. هنايا الشكلاط من بعد ما داب غادي تزيدوا على الخليط، ازيدو سخون ماشي مشكل، وتعاود عاوتاني تطرب. كتجي المذاق ديالها خطير بالشكلاط. يمكن لكم تزيدوا حتى معلقه ديال قهوة سريعة الذوبان، هنا ما زادتهاش، تذوبوها في واحد شوية ديال الماء وتزيدوها. صافي هنايا زادت هذاك الكيس ديال الكاكاو. وهنا الدقيق غادي يبقى على حساب الخليط، غتبداو تضيفوا بشوية بشوية. هنا زادت شوية ديال الدقيق وغتضيف ليهم جوج ديال الخمارات وتغربلهم. صافي وغتبقى تخلط كما شفتوا معنا في الفيديو. هنا زادت واحد شوية ديال الدقيق. انتم تشوفوا القوام ديالها كيفاش يكون. هذا هو القوام ديالها. صافي دابا خدات هنايا الشكلاط بالحليب وشكلاط كحل وغادي قطعته. غتبدا تاخذ هنايا شوية ديال العجين وتبدا ديرهم هنا في الكويعطه ديال les cupcakes بما عمرات كلشي. غتبدا تزين هنا بالشكلاط. هنا الشكلاط بالحليب وشكلاط بالحليب يعني كحل. كل وحده غدير فيها جوج ديال القطع. صافي هي تستمر هكا. عندها الفراره سخون من الفوق ومن التحت، تحطهم من الفوق والعافية تكون من الفوق ومن التحت. العافية الفوقانيه تكون تقريبا تخليوها واحد 4 ديال الدقائق. صافي وغطفيو عليها الفران وتخليوه حتى يطيب على خاطرو. صافي هذا هو الشكل النهائي ديالو. شوفوا معايا كيفاش كيجي طالع ومقوبب، يعني كيجي خطير خطير في المذاق وحتى في الشكل ديالو. شوفوا معايا كيفاش كيجي طالع، كيجي غزال بزاف. نعيا ما نشكر لكم في هاد les cupcakes، كيجيو زوينين. يمكن لكم تضيفوا حتى اللوز مقطع اولا الكركاع داخل في les cupcakes، كيجيو خطيرين. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الى فيديو قادم ان شاء الله.